بعد كده. خلينا ناخد تفاصيل اكتر. الصوره اهي موجوده والسائحه موجوده معانا اهي صورتها في احد فنادق مرسى علم. خليني اخد مداخله مع الاستاذ ابو الحجاج العماري مدير احدى المنتجعات السياحيه في مرسى علم. مساء الخير. يعني كلمني عن السائحه دي 50 مره، يعني موجوده من 2013 ما بتروحش اصلا. كل ده بعد كده.